بعدين شنو رايك بجوليان؟ وينه؟ جوليان؟ وين النمر؟ اكو نمر يم اكو نمر يم اسمك. تجي النمر يمك يم الاسم. انا اختنا بالبايو. بايو. لك بابا الاسم. تعال يلا تختنقين بحواجبك على هذا. انا اذا جاي طوله شوي شوي يصير سونيك. ما تحكين لا لا انت حلو يا ولد، احنا حكينا كل شيء بالموضوع. اقول لك اعتذر من يمك وانت جرحتيني بكلامك. الله محمود رجال بي سكري. ليش عين انت ما تخافين؟ انت ما تخافين من الله؟ ليش رجال بي سكري، رجال بي سكري. سلوم محمود. يجوز ما ماخذ الجرعة مالته، الجرعة لازم يمشي جرعة 100، اذا يمشي جرعة 100. اذا ما رجعت من الفرنساوي بدي اياك تهتم بحواجبي.